الشوربة غزاله. Fusion citron. خلاص يا زهره اختي، ما قدرتش نزيد نحمل اكثر من هكذا، غير le divorce اللي يسلكني. طلاق؟ لا لا اختي غزاله، هنا مانيش موافقاتك. عباك بلي ابغض الحلال عند الله هو الطلاق. يعني صح موحوش فيه وعليه، بصح ماشي هذا هو الحل. صح احكي لي بالك نلقاو الحل. واش نحكي لك واش نخلي، عييت من les affaires وتبزنيس تاعو الفارغين، رايح من الخسارة للخساره، وكي نهضر معاه يشبعني بخايص. كلمي روحك شوية انت تاني غزاله، الزعاف هو اللي يدير لك هكا على بالك. كيفاش حبيتيني نتكالما؟ La dernière fois درت له une tarte au citron، دار لي حاله، قال لي قارص. إيه عنده الحق في هذا. انت علاه ديري له في tarte au citron قارصه بنتي؟ لا. انا قلت ça fait plaisir. ايه هو. وسعي خاطرك شوية، la pression تاع الخدمة تاني راهي تزيد عليه. La pression تاع الخدمة، باع لي كامل الصياغة تاعي، ما خلى لي le zircon، ما خلى لي les perles d'agriculture، ما خلى لي le faux diamant. شوفي راني غير بال fantastique. Fantaisie. المهم خطره كنت راقده، وين لقيت روحي؟ وين؟ راقده في الارض. علاش؟ باع لي البنك. هاو هنايا ماشي حق عليه موحوش. ما سمعتيش la mise؟ دخلت للدار لقيت crocodile داخل la baignoire، tu t'imagines؟ يما crocodile؟ بصح واش جاب crocodile عندكم؟ قال لي ما مشي تهلاو فيها في ال parc، جابها للدار باش تزيد. تسمى انا داري ولات la clinique تاع الحيوانات. لا لا هنا عندك الحق. 5 سنين وانا صابره، خلاص عييت، y'en a marre، je demande le divorce. دبري راسك، شوفي خدمتك. اي وسعي خاطرك غزاله، ماشي هكذا. شوف يا زهره بنيتي، في هذه عندها الحق. شوف انا مرة باباك ودارها فيا، على بالك كنت راسو، كنت صغير هذاك الوقت، وغضبت ورحت للدار وما حبيتش نولي، وطلبت حتى الطلاق. وعلى واش؟ زادوا له في الخلاص وما قاليش. Je suis désolée. Oui. Je regrette sincèrement de t'avoir fait souffrir. À part ça. Ça va pas. والدراري؟ كيف كيف. Ça fait plaisir. Deviendra moins affreux. انا من جهتي اسمع. من جهتك وتزيد تهدر وتصحيح. سامحيني هذه الخطرة وراسي يما. هاد الاغنية قديمة، شوف لك حاجة واحدة اخرى خير. Ils réussissent des choses extraordinaires chez Starlab. Ne peuvent rien pour elle. Seul le puits de Lazare peut la sauver. لو كان لي قلبان لعشت بواحد وتركت ال deuxième في هواك يتعذب. وزيد هذاك الكلام ماشي اللي ما فتقوه لي انا. ايه. هادي حفظتها على جالي تاع بوشناق. تكذب عليا بوزيد، اسمع ماشي انت اللي كنت تكتبو، كتبو بوشناق. صح، ولو كان ماشي ديك القصيدة تاع بوشناق لو كان رانا تفارقنا انا وياك، عاد انت avocate. المهم شوي نهار تلاقينا الخطرة الاولى في ال marché، انا كانت عندي طابله هكا وجيتي انتيا بعت لك مايزينا يا مات les affaires يا. تاسع خطره في نص الليل كامل بوزيد. شاب مامي. وانا وغزالي لقت في النوار. رميتي. و malgré تفارقنا وزيد. شاب خوسه. مايزينا périmée لحقتني للسبيطار وتزيد تهدر. صح على جال مايزينا تلاقينا تحبينا تزوجنا ودرنا درارينا، صح ولا لا؟ لا صح ولا لا؟ لا ايه صح. اه. لو كان خير ما شريت هذيك المايزينا، انا خلاص موحوش، j'ai décidé. تسمى ما فيهاش صح، شفي عليها. يعطيك الصحة بوزيد، هاد العشرة كامل وانت تكذب عليا بالقصايد تاع الاخرين. ولي لدارك. وراكي رايحة، ما قلت كلمة طايحة. وهذا علاه الظلمة هذه مطفيين الضوء ومشعلين الشموعات هذو كل، تقول عليكم راكم في زاوية. شي هذا؟ والله يا ابني غير ربي يهديكم. دوك انتم ما تبركوش من اللعب هذا تاع الدراري هذا. نعلو الشيطان وراكم كبار يا بني. وانت يا بنيتي عقبيها له المرة هذه على وجهي انا برك. هاي يا بنيتي تبسمي ديك التبسيمه تاعك الزينة هذيك، هاي هي تبسمي مليح مليح، هي هكذاك، بصح مش لي انا، عطيها له ليه هو. بصح انا عندي mes conditions تاعي. اي والله ما تزيدش تجيب لي l'animal للدار. في هذه راني معها وعندها الحق. وعلاش هي خاوتها كي يجوا لعندي للدار انا ما نهضر والو؟ تسمى حبيت تقول بلي خاوتي l'animal؟ ايه لا ما قلتلكش هكا، حبيت نفهمك باللي الحيوانات تاني راهم كي خاوتي. ما تزيدش تعيط عليا على جال الماكلة. خلاص يا سيدي نولي ناكل ونبلع فمي وخلاص. واخت اخرى كي تهضر معايا ما تبزقش. انا نبزق. واخت اخرى كل شهر الشهرية في يدي. خسارة عليك ماني كوكي. واش انا خاطيني يا وليدي وانت ذاني حاب تديها باطله؟ شوية. هيا دوك خلينا فيك، اشربوا ال jus اشربوا. هاي واش في هذه اشرب والو، ها والقاطو. ها يا اخي فرح ça fait plaisir.